وكي دايرين؟ انا صرمه. وفي هذا الفيديو جينا ندويو على الفرق ما بين السلوقي اللي عنده صدر كبير والسلوقي اللي عنده صدر صغير. من بعد ما شل رمق بغاونا ندويو على هذا الموضوع، وغنبداو انا صرمق بالسلوقي اللي عنده صدر صغير باش كيتميز شنو هو اللي فيه زين وشنو هو اللي فيه خايب. السلوقي انا صرمه اللي كيكون عنده صدر صغير تيكون سريع وتيكون خفيف وتيكون عنده انا صرمه départ، وهاد الخفة انا صرمه اللي كتكون فيه كتعاونو يكون حركي بزاف مع الرنب ومع اي حاجة، خصوصا في البلاصة اللي فيها الضيق وفي البلاصة اللي كيكونوا فيها المسافات صغيرة. بحال كان انا صرمه شي درق ولا كان شي وعر ولا كانوا شي جعب وهو راكب، كتكون كتعاونو ديك الخفة ديالو، كيكون كيلقى ليها الحل دغيا وكيتحكم في راسو. وهذا الشيء اللي قلنا انا صرمه اللي زين في السلوق اللي عنده صدر صغير، والحاجة اللي فيه خايبة هو ما كيتحملش في طول الطريق. الا كان طول الطريق ولا شي مطلق طويل ما كيتحملش فيه، وعنده مشكل حتى ديال الحرارة الا كان الحال سخون. حيت انا صرمه تيكون عنده القلب صغير وتيكونوا عنده الريات حتى هما صغار، ولا كان الحال بارد بزاف انا صرمه حتى هو كيكون صعيب عليه. وهذا الشيء اللي كاين بالنسبة للسلوق اللي عنده صدر صغير. المشكل اللي كيكون عنده الواحد هو ما كيكونش عنده القدرة ديال التحمل على طول الطريق ولا كان شي مجبد طويل. وفي هذا الجزء انا صرمه دوينا على الصدر الصغير، وفي الجزء الثاني غندويو على الصدر الكبير.